يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر سبحان الله. نیچے ہو جاؤ ایمان، اور نیچے ہو جاؤ تھوڑا سا، اور تھوڑا سا، ٹھیک ہے. ہاں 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 ٹھیک ہے، ہاف نیچے ہونا ہے، پل نیچے نہیں ہونا. ربي العظيم ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر. اب 2 رکعت تو نہ پڑھو، 1 رکعت پڑھو ایمان. 1 رکعت بھی پڑھو فی الحال، ابھی 1 پڑھو. بھی تو آپ نماز سنی پڑھ رہی ہے نا. ہاں التحيات لله والصلوات الطيبات والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللہم صل علی اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على اللہم إبراهيم بارک علی محمد وعلی آل محمد. وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. شاباش. صلاتي من ذريتي ربنا تقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الساعة. السلام عليكم السلام عليكم. شاباش، ویری گڈ، زبردست. نو نائس.